هذيك اللقطة مع القجع في الاخر ديال في البوديوم، شنو وقع في ديك اللقطة؟ هو هذيك اللقطة خدات اكثر من القيمة ديال هذيك اللقطة اخي نبيل، لانه فهمتيني الناس كلشي كتشوف الشخصية الاولى في الكره في المغرب وهذا. صن داونز داز هذاك الماتش كنعرفوه كاملين. عندك جا الماتش ديال الاهلي. دوينا عليه. دوينا عليه غير هو. انت قطعوا. رجع لنا. لا، ولكن واش كنتو حاسين بان قلتي لي قبيلة 22 كنتو متاكدين بان غدو Champions League وهادشي بصح، زعما هادشي عشناه. في 23 واش كنتو عندكم شك يعني ما دوش ال Champions League؟ كيكون الشك. هادشي شنو كيفرضوا؟ هادشي كتفرضوا النتيجة ديال الذهاب، فهمتيني، لانك déjà encaissé تي deux buts، خسرتي déjà. ذاك البيت شوية رجع فينا الامل، فهمتيني، ولكن راه كتقول راه غادي نجي المغرب نقدر ماركيو عليا، ماشي بحال كتبدا 0-0، فهمتيني، كتقول بعدا 0-0 عليك وعليهم. ديما ديال الاختيار. بيوت عبيطين. عبيطين. كانوا كان فرحان خصو يخرج هذاك تمايا. كانت يعني encaissé تي deux buts كتقول، ولكن كنا كنقولوا راه غناخذوها، فهمتيني. وسيتو دخلتو ماركيتو كان وبدينا مزيان، لا ال mi-temps الاولى لا ال mi-temps الثانية، في الاخر يمكن كان un relâchement، الله اعلم، mais en fin de compte ماشي في الرزق، فهمتيني، داو صافي هادشي ديك. وغنساليو معاك. سالي. باشهر لقطة كانت في ذاك الماتش، هذيك اللقطة مع القجع في الاخر ديال في البوديوم، شنو وقع في ديك اللقطة؟ هو هذيك اللقطة خدات اكثر من القيمة ديال هذيك اللقطة اخي نبيل، لانه فهمتيني الناس كلشي كتشوف الشخصية الاولى في الكره في المغرب وهذا. انا كنظن انه عادي، لانه القجع تا هو السيد القجع كان اكثر من تا هو باغي ديك la coupe، باغي اكثر من باغي اللعاب، راه déjà غيتقلق وغيبقى فيه الحال، واخا هو قال لي c'est pas la fin du monde، ما تقلق ما والو. يمكن حتى la réaction اللي درت انا ديك الشوفه شحال هكا الناس بدات كتأول، الناس بدات كترجم وبدات كنتي كاعي. Normal، لا غنفرح. شنو زعما انا ما ديتش la Champions League غنخرج كنضحك؟ وانا كنخسرها في الدرب وما تنضحكش، علاش غنبدا نضحك وانا خسر la finale اكبر منافسه افريقيا؟ هو ال message ديال الرئيس كان motivant. Motivant، ما كان motivant، كان عادي. يمكن انا ما كانش عندي الكلمات باش نجاوب ديك الساعة، لانه اصلا كانت la queue، كان الصف، كانت تسنى صافي دوز امور صافي، c'est pas la fin du monde. لينا حنا كانت la fin du monde، لان كنا بغينا ناخذ ديك la coupe. ولا surtout العام الاخر ديالك. Surtout العام الاخر ديالي في الوداد، وكتقول كون ختمتيها ب Champions League واحدة اخرى كانت تكون مذاق اخر، ولكن وعامين قدر الله ما شاء فعل. الحمد لله كاين عامين كبيرة في الوداد و parcours كبير اخويا جلال، و bien sûr ما نساوش من بعد ال passage ديالك في طنجه وفي قنيطره، bien sûr الفرق اللي دوزتي فيهم ما يكعوش علينا bien sûr.